يا اخي احنا رانا ناشدوا السيد والي ولاية غردايه. ايه. وعندنا المشكل تاع الشركة الوطنية ANTP. ايه. كاينه الوحدة هنا في شبابه وناضوا عليها الشباب، داروا عليها اعتصام كبير وعطاتهم l'offre المطلب العرض عطاته لهم. لحد الان الشركة كملت تحفيرها مروحة، ولحد الان ما فصلش القضية القائمة الاسمية تاع الشباب. بصح احنا على حسب ما شفنا القائمة الاسمية طلعت وفيها شحال من. يا اخي القائمة الاسمية طلعت. ايوا. بعث لهم الوالي هنا 4 مراسلات ولا 5. إيه؟ ولحد الان ما كان حتى نتيجة. رانا نطلبوا سيد والي ولاية غردايه يفصلنا في هذه القائمة، خاطر l'appareil هذه راها باقا تروح من التراب والعرض.